ولك جبلات الإذاعة نظفوها، يا ويلو حدا يرجع يكب فيها. نزلت عليها من سنتين عاملينها مزبلة. ممنوع أي حدا يكب شي بالشارع بحلب، اللي بكب شي بالشارع أمه رقاصة، تمام؟ أي مواطن ماشي بشوف مواطن غيره عبكب زبالة بالأرض أو عبكب أي شي، بتطلع عليه بتقوله أنت واحد أمك رقاصة. خدوها مني، إرشادات ورق، حافظ على بيئتك، حافظ. هذا أنا ما بمشي معي. يخرب دياركن، حدا بكب أحلى مدينة بالعالم، لك فرنسا ما هيك، لوس أنجلوس ما لهيك. أنا بس أنزل على حلب، أي واحد بدي أشوفه حتى يكب سيجارة بالأرض، بتعرف إيش بدي أعمل؟ بدي أفتح لك أبوجق لك تمك وأطحش لك إياها، أخليك تاكلها وتبلعها، تمام؟ وإذا بلاقيكي أنت يا شرنة قاعدة عم بتكبي محرمة بالأرض، بدي أفتح لك تمك وأطعميك إياها. رعانة وقرف ما عاد بدنا. هذا منظر الكورنيش بعد ما عملنا حملة تنظيف بعد بأسبوع أو أقل من أسبوع، 6 أيام فقط. والله صراحة شيء معيب جدا جدا جدا. ميديانا، عين العالم الرقمي.